باسمك يا بلادي عالشمس ما بتغيب، لا مالي ولا أولادي على حبك ما في حبيب. حماة الديار والعين الساهرة على أمن الوطن والمواطنين، أولئك الذين ضحوا بوقتهم وجهدهم وحياتهم ليبقى الوطن منيعا ولتبقى سوريا القلعة التي لا تقهر. كان لابد لنا أن نزورهم في مواقعهم وفي ساحات القتال لنهنئهم بعيد الأضحى المبارك ونسمع منهم مباركاتهم. كل عام وانتم بخير لأهلي ورفقاتي بالسلاح. كل عام وانتم بخير لأهلي ولأخواتي بالجيش وللوطن ولقائد الوطن. إن شاء الله العيد الجاي بيكون سوريا كلها أحسن من الأول، وبحب عايد أهلي وعايد سوريا كلها بخير، ضل كل سوريا بخير. كل عام وانتم بخير للأهل والأقارب وللوطن. كل عام وانتم بخير للأهل وأهل سوريا كلهم، للوطن وقائد الوطن، وإن شاء الله العيد بده يصير عيدين بإذن رب العالمين. قواتنا المسلحة الباسلة جددت تأكيدها على ثباتها ووقوفها بوجه المؤامرة التي تستهدف سوريا أرضا وشعبا حتى النصر، لتصبح الفرحة فرحتين، فرحة بالنصر وفرحة بالعيد. بحب أقول كل عام وأهلي بخير، وإن شاء الله النصر قريب بإذن الله. بمناسبة عيد الأضحى المبارك بنحب نقول إنه نحن رح نضل نضحي كرمال هالبلد وكرمال هالوطن، ورح نضل نقدم شهداء حتى نحقق النصر وحتى نرفع راية سوريا. كل عام وانتم بخير لأهلي وللوطن ولقائد الوطن ولأخواتي بالجيش العربي السوري كله، ونحن منتصرين بإذن الله. نعاد علينا وعليكم وعلى الوطن وقائد هالوطن وأهالينا بخير، وبإذن الله راجعين لأهالينا منتصرين. وأهل بلدنا وأهل سوريا كلياته، وأهالي حلب وأهالي كل مناطق سوريا الصامدين بهالعصابات الإرهابية اللي شايفينها شو عم تعمل بهالبلد. أشهر على المؤامرة مضت، كان حماة الديار بعيدين عن أهلهم وذويهم، لم يثني برد ولا حر من هممهم، ولم تثبط عزيمتهم كبر المؤامرة وحدة الإرهاب، لأنهم أقسموا أن يبقوا الحصن المنيع لهذا الوطن الذي لم يبخلوا عليه بدمائهم وأرواحهم. لذا لكم منا رجال الله وحماة الديار ألف سلام، وكل عام وأنتم بخير.